وقد قام خادم الحرمين الشريفين الملك عبد الله بن عبد العزيز آل سعود فور وصوله إلى المدينة المنورة بزيارة للمسجد النبوي الشريف. وعند وصوله باب السلام كان في استقباله صاحب السمو الملكي الأمير عبد العزيز بن ماجد بن عبد العزيز أمير منطقة المدينة المنورة، ومعالي الرئيس العام لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي الشريف الشيخ صالح حسين، ومعالي نائب الرئيس العام لشؤون المسجد النبوي الشريف الشيخ عبد العزيز الفالح، وأئمة المسجد النبوي الشريف. بعد ذلك أدى خادم الحرمين الشريفين ركعتي تحية المسجد. ثم أدى صلاة العصر مع جموع المصلين في المسجد النبوي الشريف. عقب ذلك تشرف بالسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبيه رضي الله عنهما. وقد رافق خادم الحرمين الشريفين في زيارته للمسجد النبوي الشريف كل من صاحب السمو الملكي الأمير متعب بن عبد العزيز وزير الشؤون البلدية والقروية، وصاحب السمو الملكي الأمير عبد الإله بن عبد العزيز مستشار خادم الحرمين الشريفين، وصاحب السمو الملكي الأمير مقرن بن عبد العزيز رئيس الاستخبارات العامة، وأصحاب السمو الملكي الأمراء، وأصحاب المعالي الوزراء وكبار المسؤولين.